وحتى واحد النهار تلاقيت معاك، درتي لي story فاش طاح لي البزطام، المغرب كامل كيعيط ليا من داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. ما تبقاش تويتا بزاف، قيس لك بزطامك اصاحبي. Exactement، هذا هو راه كيقولها، راه الياس كيقول لك انا الياس راه ما لقينا لك، هذا هو خيري، فطرت لك جوج فطورات، جوج اومليطات اصاحبي وجوج محراشات. قلت اوغندي ولا قلت تنزاني فجيتيه بريطاني، لا. الياس، تعرف انسان، نعرفك علاش ضعيف، انت انسان ضعيف، نقول لك علاش. ما فيا بزاف د الحوايج ضعاف. انت ضعيف حيت انت ما كتقول كتهاجم الانسان بوجهه. شوف شوف، انت اخويا بلاك ما هاجمتكش، انت قلت لك انت قلبك كحل. علاش؟ راه انا تسمر، انا واش قلت لك بيض؟ انا دابا قلت لك دي بروين، راه انا لوني بحال لونك. شكون اللي راه لوني بحال لونك. قولي شكون اللي قلبك كحل، معلاش قلبك كحل؟ راه انت اللي كتبقى تسنى بنات بلادنا حتى كيخاطئوا وتهاجمهم وكتبقاو شو اصلا قليل الحيا وكتنشوى عليا. دابا كتاكل، كتبقى تسنى ولاد بلادك، ما كتقولش مالك ما دوزيش على البيلانتي اللي ما راكيش في كينكس ليغ كأول اسيوي افريقي وعربي اللي ماركة في كينكس ليغ بيلانتي. علاش ما دويتيش؟ علاش دويتينا على الجمهور ديال الرجاء ولا هاد الدري اللي معاك ولا هاد الدري اللي معاك؟ تا هو هذا اللي داير كاسكيطه بيضاء، هذا تا هو راه باين كيهاجم. نتوما راه السيف الواحد ديالكم. انا قلت لك انا شوف، انا احترموا راسكم، احترموا بعضياتنا الدراري وكبروا ولاد بلادنا. انا انا بلاك. شربت شربت شربت. انا ساهل لك، انا راه غوارديولا. انا هاد بلاك راه شو مربي ولد عائلة وباين من زاكولا ولا من الاقاليم الصحراويه، الناس رجال كيربي ولادهم، ولكن هو اختار concept. وانا بريطاني مثلا، علاش هي ملي غنسول؟ كيفاش بريطاني؟ لا غير جدية. مثال، دابا انا كنكون كيفاش قلت اوغندي ولا قلت تنزاني فجيتيه بريطاني، لا. وراه مثال. ما داش، لا ما دوش ليا تمريرات. واسيدي سينيغالي. بريطاني واش كاين شي بريطاني وكا صافي سينيغال. سينيغال. كنضحكوا السينيغال. بعد عيوني، بعد عيوني شوية كمل لي سينيغالي. كنهضر مع، طيب كنهضر مع الاس انايا سينيغالي مثلا، كنسولها سؤال واحد: شنو هو ال type ديالك؟ شنو هو المواصفات ديال رجل الاحلام ديالك؟ كتقول لي انا بغيتو سينيغالي مثلا. انا نقول لها واش ما كيعجبوكش المغاربة؟ كتقول لي لا، من حقها. ويلي عجبنيك دابا انت دابا السينيغالي ما عجبنيش المغربي، راه كاين تناقض، كاين تناقض مول الكاسكيطه. والله خليني نهضر باش نوصل لك الفكره، الله يجازيك الخير ديالك. اسمع، ها هو مشى لي ال connexion. لا لا معاك، كيفاش باش فهمت التفكير، راه كله تفكير وكما كله كاسكيت. كاسكيت بيضاء، وشو انا كاسكيتي بيضاء، شو كيفاش انا هيبة علي، باش تفهم راه التفكير ديالك خايب، خليني نوضحوا لك. يلا بلاتي دابا نكمل لك. ملي هي كتقول لي انا بغيت واحد سيدي سينيغالي ولا ما بغاش مغربي، ماشي مشكل، من حقك. نقول لها كيفاش دايرين ولاد بلادك؟ كيقيموش حاشاك المغاربة طوب عزك الله مسمومين مسمومين. واش حنا كاع المغاربة دايرين بحال هكا؟ لا حاشا حاشا. وعلاش هي غادي تسخسر ديال المغرب؟ وعلاش ما تقولش انت، ما ديرش واحد الحاجة، واحد بلونتي وتقول بان هذيك ماشي مغربية مصيفطينها؟ علاش كتقولوا هاد الهضرة هادي؟ علاش خويا انت علاش بالك في صالون دارك؟ انا راه الياس، انا في السوشيال ميديا راه لا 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 لا، ولكن ملي كتلاقى عارفوا كيفاش داير. شنو مالكم اصاحبي، مالكم دايرين بنادم اخويا جاي من عندك. انا عمرك تلاقيتي معايا جينا في الزنقة؟ وحتى واحد النهار تلاقيت معاك، درتي لي story فاش طاح لي البزطام، المغرب كامل كيعيط ليا من داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. فاش جيتي عندي القهوة ديال العب كبير حدا البحر. ايوا، وكان مريح معاك خوك، قال لي علاش ما كتفطرش اصاحبي بالسردين؟ قلت له راه ما عزيزش عليا السردين في الفطور، كنبغيه في الغداء. وانت علاش دابا من بسطام وليتي داخل داير live وطالع مع الزنزي؟ زعما مالكم وليتو اي حاجة؟ حتى دابا طاح لك بسطام، ودابا انت من بسطام، ودابا غدا تولي influenceur. واخا لقيت لك بسطام، ولكن راه الحق حق، راه الحق. ما لقيتيش من البسطام؟ كيفاش من البسطام؟ درتي لي المشكلة في 24 ساعة بسبابي، ما وقفش. راه بسبابي ياك، الله يرحم الوالدين وشكرا داك بسطام اللي ما والله يا خويا ندمت على ديك النهار اللي درتي لي story. سير اخويا سير، شكرا اخويا شكرا. فطرنا جوج فطورات. مالك مع بليدار؟ شوف خدا جوج، لا بليدار الله يعمر هذا دريوش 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 دريوش، غير سوء تفاهم، وهو مسكين غلط واش انا غلطت، ولكن زعما تا هو الله يسر ليه، تا هو زعما تا هو في فرنسا كيدبر على راسو. حنا ماشي حاقدين، انا ما حقدت على الصابري وعلى كذا. كنشوفو مغربي، انا راه اي حاجة كنساها، راه كنمشي نتبحر، ندي الطون، ندي الكومير، ندي فلفله، كنمشي نضحك، زعما انا كندير stream هنا. اما هو كيبان لي زعما ولد البلاد، واخا ما فاهمهاش كما انت وكما بزاف، انا الوحيد اللي فاهمها هنا في المغرب، ولكن تا هو كيسكيبي. فاهم فاهم فاهم. والله وخير دليل ان دابا الاول اللي في كينكس ليغ دشنت لكم المعركة تا كاع لا بغيتو تجيو، واللي ماركيش بيلانتي، وانا اللي تلاقيت انا ما كنبغيوش الايغو. حتى دابا السيرينغيتي وكتبغي دير الايغو، انا ساكت، ومنين نديرو يقول لك ما بلانش وكيعيق عليه. نقول لي فاش خدام انت ان شاء الله تما في بريطانيا، بلا ما نقلو الحياة ولا ما نخصو الهضرة الجنسي، ما تبقاش تويتا بزاف، بقيت لك بسطامك اصاحبي، ما بقيناش هذا في هو راه كيقولها، راه الياس كيقول لك انا الياس راه ما عارف. لقينا لك، هذا هو خيري، فطرت لك جوج فطورات. الياس راه جوج عارف فطورات. راسو. جوج فطورات اصاحبي، جوج اومليطات اصاحبي، وجوج محراشات. ويا ويا. وخلي الحد صاحبي، وقايل لك بسطامه صافي 200 درهم رجعت لك، قول لي بلاك.